السلام عليكم ورحمة الله البنات، mini vlog. بغيت اليوم نشارك معكم عاوتاني المشتريات من SHEIN. اهلا وسهلا. عندنا واحد العراضة، يا بسم الله. شوفوا هنا كاين هذا كيدار في الرجل، هكا شفتوه. هادو les lentilles، وحدين في ال gris mauve وحدين في ال marron. شفتوهم. عندي هاد الصنيديله، شوفوا ليا جات زوينة في الرجل الصراحة، زوينة ياك. عندنا واحد العباسية، الله يكمل ليها بالخير يا ربي. وهذا خاتم حتى هو خديتو فيه الموف، كلشي موف. لا تيبان لكم واضح. شفتوا هاد الفستان هاتي باقي كاع ما قيستو. عرفتي انا البنات كيبان لي من هنا كرونه، وانا خديته في الموف. شوفوا دابا كيبان لكم نتوما موف، انا من هنا كيبان لي كرونه، لا ما تقولوهاش والله حتى كيبان لي كرونه. شوف ويلي كيبان لي كرونه، لا يجي لا علاقة مع هادي. الصدمة كانت قوية. دابا في التصوير كيبان موف، وانا هنا كيبان لي كرونه. ويلي استغفرتك يا رب واتوب اليك. هنا اللور شوفوا اش هادشي، ما هذا؟ يبان قرونه. لا اله الا الله. والله الا نعزلتو موف، الا كان غنرجعو ليهم. ايوا هادشي اللي كاين دابا. انا تصدمت. نخليكم مرة اخرى ان شاء الله. انا غادي نشوف، انا غنلبسو ونخرج عندهم، ولكن لا انا عزلتو هكا. داكشي علاش حنا خدينا هاد الصنداله، انا عزلتو في هاد اللون. شوفوا دابا هاد اللون وشوفوا هاد اللون. لا غادي نرجعو لهم ندير لهم استبدال. انا عزلتو هكا بهاد اللوين هذا على مزيناتهم موف. ايوا الصدمة كانت قوية. تنقيسو ونشوفو بعدا من بعد لا لا ويلي قرون هذا. والبنات شافوا جاني الصراحة واعر، جاني زوين، ولكن انا بغيت نبدلو. انا يا تخيلت هذاك الموف اللي وريتكم في الصنداله كيف ما قلت لكم في هذا اللون هذا، هذا كيبان قرونه. دابا وريتو لصحاباتي كنهضر معاهم appel vidéo، قالوا لي لا راه كيبان موف. دابا هو في التصوير كيبان موف، وعاود شفتو في الطلبات كيبان موف، لكن هما كاتبين عليك استثنائي. دابا انا غنرجعو ليهم، غندير ليهم استبدال، غناخذ هذا اللون. شنو رايكم؟ كاين هذا اللون وردي ياك، وكاين هذا اللون خضر ملكي. شنو رايكم؟ انا قلت انا عجبني، قلت الوردي لان هذا الخضر ما عرفت انا سمراء. ما عرفتش، قلت غناخذ هذاك اللون الاخر، هذا اللون وردي مفتوح. شفتوه؟ بغيت نحيد الاضاءة باش يبان لكم مزيان. هادشي اللي قررت. اما انا حمقني هاد اللون. دابا حتى الصنداله قلت نرجعها، قالت لي لوستي لا خليها تنشوفوا لها شي حاجة اخرى نلبسوها معاها. دابا المشكلة تاع التصوير ما كيعطيش حق اللون. صافي انا حمقتني الصنداله وحمقني اللون الموف. هذا جا زوين، ماشي نقول لكم جا خايب، غير انا ماشي هو هذا اللون اللي باغية نلبسو نحضر به. صافي فغادي ناخذ انا قلت هذاك او الاخضر، ولكن الاغلبية قلت هذا اللون مفتوح. دابا انا عندي اللي مسترجع. معاكم هادي مشتو في اللون، ولكن المشكلة هادو ما مصيفطينش، ما فيهاش البواطه باش غنديرهم. بغيت نجربهم نحلهم نجربهم، ما فيهمش البواطه فاش نديرهم. شوفوا هادو واش تما فيهم البواطه ولا لا. هادو فيهم، شفتوا؟ هادو ما فيهمش، هادي فيها. ها نتوما شوفوا هادو اللون ديالها غادي gris mauve. خديتو انا على قبل هذاك الموف باش نلبسو معاهم gris mauve. الساعة لقيناها ماشي موف. دابا راه درت طلب استرجاع، ما عرفتش المشكلة. الصنداله كنت باغا نخليها عجباني، الساعة قالك غتسترجعي استرجعي جوج، ما تسترجعيش غير وحده. دابا درت طلب استرجاع، خفتهم غير يتعطلوا عليا قبل من العرس، يعني يجيبوه ليا من بعد من العرس يتعطلوا عليا. ما عرفتش، ما عرفت. دابا بغيت نجربهم، خاصني ليهم دابا تناخذ ليهم بحال هاد نحلهم نجربهم. هادو اللي جربتهم انا جاوني كبار، حسيت بهم كبار بزاف. شوفوا هاد اللوين، هادو هما اللي قلت لكم gris mauve. شفتوا؟ ضربني البرد، كيجاني انا بعدا جاوني كبار ما عرفتش، وبعدا ما ركبتهم غير بزز. شوفوا تتقولوا لي الراي ديالكم. بغيت نجرب لكم ال marron، لكن ما عنديش فين نديرهم. الا حليت البواطه خصني نديرهم في البواطه. حليتهم باش نوريهم لكم. ها نتوما هادو marron حتى هما لقيتهم كبار. هادو دغيا ركبوا ليا، الاخرين تعكسوا سبحان الله. هادو دغيا ركبوا. قولوا لي الراي ديالكم. كنت غنحلهم صافي نخليهم بواطهم نرجعهم نسدهم في بواطهم ان شاء الله، تناخذ ليهم البواطات ديالهم. تتقولوا لي حتى هما كيجاوني. انا كيعجبني هاد ال marron بارد، ولكن دابا على حسب عينيا بان لي انايا في هذا في الموديل عيني بانوا واعرين. انا كيعجبني داك ال marron بارد، ولكن ما عرفت انا في عينيا تتقولوا لي كيجاوني. ها هما كبار باقي كنحس بعيني بشكل كان الواقع مقاس اقل. يلا هي التجربة على مرة اخرى ان شاء الله. I love you، احبكم. هنا زينة الفنات ديالي كيسالي الفيديو ديالنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، الى فيديو اخر ومشتريات اخرى. بسلامه.